السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم غادي نديرو تتمة للفيديو السابق. الفيديو السابق اللي ما شافوش غتلقاوه في القناة النشر. والفيديو ديال اليوم غادي نديرو المتطابقات الهامة. ما بغيتش نكثر بزاف ونطول لكم الفيديو باش تستافدوا مزيان. اليوم غادي نديرو غير المتطابقات الهامة، وفيديو فيديو ان شاء الله اللاحق غادي نديرو التتمة ديال الدرس. كنتمنى انكم تستافدوا وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وكذلك ما تنساوش ديروا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نقولوا بسم الله ونبداو. بالنسبه للمتطابقات الهامه، بالنسبه راه شفتوهم في الثانيه اعدادي. كاينه المتطابقه الهامه رقم 1 اللي تيقدر نهضروا على الجمع a زائد b الكل أس 2. هذه هي المتطابقة اللي كنقولوا أنها متطابقة رقم 1 من الدرجة الأولى. غادي نكتبوا ولا غادي نوريكم القاعدة ديالها كيفاش كننشروها. وكذلك عندنا المتطابقة الهامة رقم 2 اللي هي تتكون الطرح. ردوا معايا البال مزيان. اللي تيكون فيها الجمع راه المتطابقة الهامة من رقم 1، واللي فيها الطرح المتطابقة الهامة رقم 2، واللي تيكون فيها طرح والجمع يعني طرح عامل الجمع. A و B راه أعداد حقيقية. كيفاش القاعدة اللي كتقول A زائد B الكل أس 2؟ كاينة واحد القاعدة اللي هي A أس 2. كناخدو هذا وكنديرو ليه أس 2، كنديرو زائد، عندنا زائد، كنديرو 2. هذه راه ديالت القاعدة 2 طمعين مزيان في A في B. هنا كاين الضرب 2 راه مضروبة في A ومضروبة في B. ها هي A وها هي B زائد B أس 2. واضح؟ إلا كان عندنا الجمع كناخدو هاد A كنديرو ليه A أس 2 زائد 2 ولا 2 ديال القاعدة كنضربوها في A وفي B، نضربها في A في B زائد B أس 2. هاهي. بالنسبة للمتطابقة رقم 2 عندنا A ناقص B. كناخدو هاد A بحال هادي كنديرو ليها A أس 2. هنا كنديرو طرح، كنديرو الناقص حيت عندنا الناقص. هنا كنديرو زائد حيت عندنا زائد. ردوا البال فاش يكون عندنا الطرح راه كنديرو ناقص. بحال كيختلفوا غير هنايا. ردوا البال 2 اللي هي ديال القاعده مضروبه في A في B زائد B أس 2. كتلاحظوا معايا مزيان في كاين الفرق. كاين الفرق غير هنا منين كيكون الجمع راه كنديرو هنا الزائد، ومنين كنهضروا على الطرح راه كنديرو هنا الناقص. كنتمنى يكون واضح. بالنسبه للمتطابقه الهامه رقم 3 A ناقص B عامل ل A زائد B سهله. كناخدو هذا A الحد الاول A أس 2 كنديرو ناقص B أس 2. واضح؟ مفهوم؟ إذا عندنا هاد الجداء A ناقص B عامل ل A زائد B يعني عندهم نفس الحدود A B B، غير الفرق غير هنا كاين الطرح هنا كاين الجمع. راه كناخدو الحد الأول أس 2 ناقص الحد الثاني أس 2. نتمنى يكون واضح. هذا هو المتطابقات الهامة، راه سهل وواضح. اي واحد عنده شي سؤال ممكن يخليه لنا في التعليق. دابا غادي نعطيو امثله بالاعداد ونخدموا عليهم وان شاء الله نتمنى يكون كلشي واضح ومفهوم. لدينا واحد المثال x زائد 3 على 2 الكل أس 2. هذه متطابقة هامة رقم 1 حيت عندنا الجمع. بنفس القاعدة قلنا كنشدو هاد x هي A. دو معايا البال هي ديك A اللي خدمنا.
وهذه هي بي. هم اللي عندنا ا، نعاود نذكركم، زائد بي الكل أس 2 اللي هي أ أس 2 زائد 2 أ في بي زائد بي أس 2. هذه هي القاعدة، نحطوها قدامنا. الناس اللي باقيين ولا بالنسبة للتلاميذ اللي باقي عندهم مشكل في المتطابقات الهامة كيفاش أنهم يديروا لها النشر، دائما حطوا القاعدة قدامكم. إكس راه هي أ و3 على 2 هي بي. واضح ومفهوم؟ دابا غادي نجيو ننشرو، نحطو هنايا، نعاودو العملية هنا. قلنا إكس هي أ، غنديرو لها إكس أس 2 ها هي زائد 2 ديال القاعدة. واضح؟ 2 ديال القاعدة في أ بي. أ بي اللي هي أ هي إكس، ها هي مضروبة في إكس في مضروبة هادي الضرب 3 على 2. واضحة؟ زائد بي أس 2. بي عندنا هي 3 على 2 الكل أس 2. دابا نشرنا غادي نجيو غير نحسبو. إكس أس 2 غتبقى عندنا إكس أس 2 زائد، هنا كنلاحظوا أن 2 إكس في 3 على 2. كاينة 2 هنا، كاينة 2 هنا، كنضربو على 2 كتبقى عندنا 3 في إكس اللي هي 3 إكس زائد 3 على 2 الكل أس 2 هي 9 على 4. واضحة لأن 3 في 3 هي 9، 2 في 2 هي 4. اللي باقي عنده شي مشكل في هادو يكتبها لي في التعليق باش نعاود نشرحها. 3 على 2 اللي هي أس 2 اللي هي 3 على 2 في 3 على 2، تكرر جوج ديال المرات. صافي هنا كنوقفو، عندنا إكس أس 2 زائد 3 إكس زائد 9 على 4. نتمنى يكون التمرين واضح ومفهوم. دوزو الحاجة تاخر. مثال تاني، إكس ناقص 5 الكل أس 2. هنا كنلاحظو كاين طرح، يعني المتطابقة الهامة رقم 2. نعاود نذكركم بالقاعدة، أ ناقص بي الكل أس 2 كتساوي لينا هي 2، سمحوا لي، هي أ أس 2 ناقص 2 أ بي زائد بي أس 2. نتمنى يكون واضح ومفهوم. هاد أ أس 2، هاد أ هي إكس و5 هي بي. واضح؟ دابا نديرو النشر. قلنا إكس هي أ، عطينا هي إكس أس 2. الناس بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم مشكل في هذا النشر يحطوا دائما القاعدة قدامهم باش تكون واضحة. إكس أس 2 غنديرو ناقص 2 ديال القاعدة غنكتبها أ بي. أ هي إكس، بي هي 5 في 5 زائد بي أس 2. بي قلنا هي 5 أس 2. نتمنى يكون واضح. دابا غادي نجيو نحسبو عادي. إكس أس 2 ناقص 2 إكس في 5. 2 في 5 هي 10. إكس 10 إكس زائد 5 أس 2 هي 5 في 5 25. وهنا كنوقفو. إكس أس 2 ناقص 10 إكس زائد 25 غير الحساب. نتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم.
المثال الثالث والأخير، لدينا إكس زائد 0.2 عامل لي إكس ناقص 0.2. كنلاحظوا أن هنا كاين الجمع وهنا كاين الطرح، يعني و إكس 0.2 0.2 يعني المتطابقة هامة رقم 3. ها هي القاعدة اللي غنذكركم بها. منين تتكون المتطابقة الهامة رقم 3 كناخدو كدير لها أس 2 ناقص بي أس 2. سهلة وواضحة. غندوزو نحسبو هادو. إكس اللي هي درنا إكس أس 2 ناقص بي أس 2 اللي هي 0.4 0.2 سمحوليا الكل أس 2. كنحسبو إكس أس 2 ناقص 0.2 أس 2 اللي هي 0.04 0.04. هذا هو المثال سهل وواضح. بالنسبة للمتطابقات راه واضحين. أي تلميذ عنده شي استفسار ولا شي حاجة اخليها ليا في التعليق. نتمنى يكون الفيديو خفيف عليكم وتفهموا اشنو شرحت، ونتمنى لكم التوفيق. نتلاقاو في تتمة فيديو آخر إن شاء الله.